تقريبا 95% ديال الزواج مع الاجانب، غتلاحظوها حتى نتوما، كيكون داك الراجل retraité، كيكون راجل كبير، كيكون مريض، كيكون مديفورسي، كتكون مرتو ميته. هادو هما الناس اللي كيجيو يتزوجوا في المغرب، باش نكونوا متفقين. قليل فين كتلقى واحد jeune جاي يتزوج مع مغربيه، كتلقى اكثرية ديالهم ناس كبار، ناس شيبانيين، ناس retraités، ناس مرض. يعني كيجي كيدي وحده اللي غتقابلو، غطيب ليه، غتقابلو في الدار، غتقابل ليه الدواء ديالو. ونقول لكم مرة اخرى، راه الاجانب اللي يجيو يتزوجوا بالمغربيات راه ما فيهمش الربح. راه كتلقيه retraité، كتلقيه مريض، كتلقيه مديفورسي، كتلقيه عنده المشاكل كثار من اللي عندك. كتصدق ديك الانسانة لا دنيا لا اخره.